بونجور الخوت، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان ان شاء الله. كنتلاقاو اليوم بور اون نوفيل فيديو اللي غادي تكون سبيسيال بور لا كوريكسيون ديال ليكزامان 2019 سيسيون نورمال بور لو موديل ريشيرش اوبيراسيونيل pour les trois ensembles et pour les deux filières selon la méthode de M. Hachmani, Inch'Allah. بالنسبة لهاد l'exercice, il se composait de deux exercices. Ou l'examen se composait de deux exercices. Le premier exercice, lesquels la première partie, ou tout ce qui concerne la programmation linéaire. Le deuxième exercice, lesquels fait le réseau perte. Inch'Allah, بالنسبة لهاد la vidéo هادي غادي نتريتيو فيها premier exercice. باش Inch'Allah la prochaine vidéo غادي نشوفو la partie الثانية ديال l'examen على le réseau perte. بالنسبة للexercice premier غادي نشوفو les données ديالو و les questions اللي تعطاو في هاد l'exercice. بالنسبة لهاد لا سوسيتي عندنا une société MLS elle produit deux produits على حسب les données كتصاوب des tables et des chaises à partir de trois ressources: le bois, tissu et les heures de travail. On a trois ressources. بالنسبة هنا كيعطيونا هنا au cours de la production une chaise شحال كتكونسومي لنا. بالنسبة ل une chaise elle consomme une unité de bois, une unité de tissu et une unité ou la une heure de travail. بالنسبة ل la table كتكونسومي لنا juste une unité de bois et 4 heures de travail. بالنسبة la société dispose, la société dispose يعني هي هما les stocks dont dispose la société. هادو هما les stocks اللي عند la société. بالنسبة elle dispose de 16 unités de bois, 10 unités de tissu et 40 heures de travail. بالنسبة la table donne un bénéfice de 200 dirhams et la chaise donne un bénéfice de 100 dirhams. هادو هما les bénéfices ou le profit. بالنسبة soit x1 قال لك هنا le prof x1 هي la quantité de chaises et x2 la quantité de table. هنا عطاك نيشان قال لك le prof c'est que x1 هي la quantité ديال chaises et x2 ديال la table. La question اللي كانت الأولانية في l'examen قال لك شنو هي la fonction objective pour maximiser le profit. La deuxième question شنو هي la contrainte liée aux heures de travail, la contrainte liée au tissu. Après قال لك عندنا une résolution de simplex. غادي نرجعوا لا ريزوليوشن سامبلكس نتريتيو بعدا هاد لا بروميير بارتي. بالنسبه لا سوليوشن قال لك شنو هي لا فونكسيون اوبجيكتيف بور ماكسيميزي لو بروفي. هي لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك حنايا بالنسبه حنا شنو قلنا اسهل ميثود باش يمكن نخرجوا ان اكزرسيس كوم سويت باش كي كيعطيونا دي دوني بحال هكايا هي نطراتيو واحد لو طابلو. هاد لو طابلو كيكون بحال هكايا كنحطو فيه هادوك لي برودوي في لي كولون ou le stock وكنحطو après هادوك لي ressources اولا لي contraintes داكشي اللي كنستعملو في لا برودكسيون ديالنا لي ressources يعني شحال كيكونسوميو لي برودوي كنحطوهم هنا اي في لا ديرنيير لي كنحطو لو بروفي. هنا غير لي دوني كنديرو لهم واحد بتيت تراديكسيون سو فورم دان طابلو باش كومسا يسهل علينا نديرو لو بروغرام ديالنا سون فوت بيان سور. دونك هنايا غادي نشوفو بالنسبه عندنا دو برودوي طابل اي شيز. عندنا انا حطيت شيز اي طابل باش كومسا نبقى غادي في واحد لوغدغ اللي قال لنا لو بروف يعني لا كونتيتي ديال شيز اي لو بوا. دونك داكشي علاش سبقت شيز. دونك هنايا اشنو قال لنا اون شيز نيسيسيت واحد اونيتي دو بوا واحد اونيتي دو تيسو اي اون اور دو طرافاي. حطينا هنا اون شيز nécessite une unité de bois, elle nécessite encore une unité de tissu et par la suite une heure de travail. وبالنسبة للطابل اشنو قالوا لنا في لي دوني elle nécessite واحد unité de bois et 4 heures de travail. donc واحد unité de bois et automatiquement 4 heures de travail. بالنسبة le produit ديال لي شيز كيجيبوا لنا كوم بروفي ولا كوم بينيفيس 100 درهم et بالنسبة للطابل كيجيبوا لنا 200 درهم. هادو هما لي ستوك اللي قالوا لنا في لي دوني. les stocks, la société dispose de 16 unités de bois, 10 unités de tissu et 40 heures de travail. وما هادو كنحطوهم في لي ستوك. دونك هنا درنا غير واحد لا ترادكسيون ديال لي دوني تيوريك سو فورم دي تيوري نيميريك في واحد لو طابلو. دونك هنايا اشنو قال لنا في لا كيسيون اشنو هي لا فونكسيون اوبجيكتيف كي permet
qui permet pour la société de maximiser le profit. يعني هنا la société elle cherche à maximiser son profit. شنو هي maximiser son profit هي augmenter le chiffre d'affaires ديالهم. حنا كنعرفوا le chiffre d'affaires ديالهم هو le prix fois la quantité. حنا les quantités de base ما عارفينهمش ديال لي طابل ديال لي شيز. داكشي علاش رمزنا لهم x1 هي la quantité ديال شيز x2 هي la quantité de table. دونك هنايا غادي نديرو لو بري ماكس زد ايغال لو بري فوا لا كونتيتي بالنسبه لو برودوي الاول بلس لو بري فوا لا كونتيتي ديال لو برودوي الثاني. هنا لو بري الاولاني لو بري ديالو ولا لو بينيفيس ولا لو بروفي ديالو هو 100 درهم بشحال كيتباع. دونك 100 فوا لا كونتيتي ديالو هي x1 بلس 200 ديال لو برودوي الثاني اللي هي طابل فوا لا كونتيتي x2. ابري كنديرو لو بروغرام ديالنا هو هذا. هاد لي بروغرام كنحطو فيه لي كونترانت. حنا بالنسبه لنا لي كونترانت عندنا 3 كونترانت لو بوا تيسو اي لي زور دو طرافاي هما اللي كنحطوهم هنا هو لو بوا تيسو اور دو طرافاي. كنديرو حنا علاش تراسينا هاد لو طابلو باش في هاد لي دوني نحطوهم هاد لو بروغرام غادي يجينا ساهل. دونك هنا عندنا بالنسبه للكونترانت الاولانيه كتمشي اونيتي وحده في لا شيز بلس اون اونيتي في طابل كنحطوه اون اونيتي ديال الشيز هي x1 بلس اون اونيتي دو طابل ديال x2 هي x2 inférieur ou égal au stock. Stock says علاش درنا inférieur. حنا de base on cherche à maximiser le profit. بغينا نماكسيميزيوه مزيان ولكن عندنا واحد لو ستوك عندنا واحد لا كونترانت هي 16. هاد لا 16 سي اون كونترانت. هذاك لو ستوك ميمكنش نديباسيوه يعني اوتوماتيكمون راه امبوسيبل نديروه سوبيريور. حناش حنا باغ اكزومبل غادي نقول انا غادي نصاوب واحد لا طابل عندي غير 16 غادي نقول غادي نخدم ب 20 غير امبوسيبل. دونك داكشي علاش كنحطو انفيريور و ايغال. بالنسبه للكونترانت الثانيه هي تيسو عندنا غير واحد x1 انفيريور و ايغال 10. بالنسبه للكونترانت الثالثه اللي هي لي زور دو طرافاي هي واحد x1 بلس 4 x2 انفيريور و ايغال 40 le stock. Et toujours x1 et x2 sont positifs. علاش بالنسبه لي كونتيتي راه ما غاديش راه امبوسيبل نقول عندي مثلا ناقص جوج في لي كونتيتي. دونك لي كونتيتي تيكونوا سوبيريور و ايغال زيرو. دونك كيبداو من زيرو لفوق. بالنسبه لا بروميير كيسيون قال لنا لا فونكسيون اوبجيكتيف بور ماكسيميزي لو بروفي. ها هي لا فونكسيون اوبجيكتيف كوم نو لو فويون اوسي اللي هي ماكس زد ايغال 100 x1 بلس 200 x2. دونك هنايا راه هي لا ريبونس ا في لا كيسيون. دونك لا كيسيون 1 هي لا ريبونس ا. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قال لك شنو هي لا كونترانت ليي او زور دو طرافاي. بالنسبه لا كونترانت ليي او زور دو طرافاي الا جينا نشوفو راه هي هذه ها هي لي زور دو طرافاي الا جينا نشوفهم هما هادو. دونك لي زور دو طرافاي هي لا تروازيام كونترانت اللي هي واحد x1 بلس 4 x2 انفيريور ايغال 40 هي لا ريبونس دي. دونك لا كيسيون الثانيه لا ريبونس ديالها هي دي. لا تروازيام كيسيون كتقول لنا شنو هي لا كونترانت اللي هي او تيسو. بالنسبه لو تيسو هي في لا لين الثانيه هي في لا لين الثانيه. دونك هي واحد x1 انفيريور و ايغال 10. دونك هي واحد x1 انفيريور و ايغال 10. دونك هي لا بالنسبه للكيسيون 3 لا ريبونس ديالها هي بي. غادي ندوزو للكاتريام بارتي نشوفوها في لي دوني. قال لك sur les variables d'écart suivants. E1 هما des variables d'écart هما des variables de base. E1 هي les heures de travail, E2 هي les bois et E3 هما les tissus. دونك هنا غادي نردو البال على انه لو بروف راه عطانا لي زيبوتيز عطانا هذاك داك الترقيم اللي غادي خصنا نتبعوه. يعني حنا دو باز يمكننا نديرو E1 راه هي لو بوا E2 هي تيسو E3 هي لي زور دو طرافاي. ولكن هنا هو عطانا واحد لوردر اللي خصنا ستريكتومون نتبعوه. دونك يعني E1 هي لي زور E2 هي البوا E3 هو التيسو. قال لك هاد لا ريزولوسيون دو سامبلكس باغ لا ميثود دون واحد لو طابلو اوبتيمال suivant. هذا هو لو طابلو اوبتيمال بيان سور ناقص دي دوني. قال لك في لا كيسيون trouver les variables de la colonne liées à E1 là شنو هي لا سوليوشن اوبتيمال ديال x1 و x2 et par la suite ولا par la fin z étoile. وقال لنا في لا سيزيام كيسيون quelle est la ou les ressources épuisées يعني شنو هما لي ريسورس اللي تستهلكوا. اي في لا سيتيام كيسيون قال لنا شنو هما لو بري. قال لك سوا لو بري يونيتير ديال لو بري الاول يونيتير et par la suite
في la septième question قال لك soit y1 هو le prix unitaire ديال les heures de travail, y2 هو le prix du bois et y3 هو le prix unitaire ديال les tissus. قال لك trouver شنو هي la solution dual ديال y1 y2 y3. دونك هنايا ديما فاش نبغيو نبداو la résolution par la méthode du simplex كنخدمو بواحد la méthode اللي هي هادي. كنرسمو لو بروغرام ديالنا كنرسمو max z 100 x1 plus 200 x2. اول حاجه كنديروها هما دوك لي زينيغاليتي دوك المتراجحات كنرجعوهم ايغال دي زيغاليتي دي زيكواسيون كنرجعوهم دي زيكواسيون اي كنزيدو دوك لي فاريابل دو باز. حنا هنايا سون زدناهم الى لاحظتوا في لا فونكسيون اوبجيكتيف راه زدناهم على زدنا 3 او 1 او 2 3 حيت عندنا 3 كونترانت عندنا ديال لو بوا وعندنا ديال التيسو وعندنا ديال لا شيز باردون لو بوا لي تيسو اي ديال لي زور دو طرافاي. دونك هنا وحطيناهم بالترقيم تبعنا الترقيم ديال اللي قال لنا لو بروف لي دوني. قال لك او 1 هي لي زور دو طرافاي او 2 هي لو بوا اي او 3 هو لو تيسو. دونك شي علاش حطيناها كوم سويت يعني بالتتابع باش ملي نجيو نحطوها في الطابلو نحطوها بهذاك لو فولي اللي قال لو بروف. دونك هنايا كنزيدو لي فاريابل ديكار في لا فونكسيون اوبجيكتيف اي باغ لا سويت عندنا في لا كونترانت الاولى او 1 لا كونترانت الثانيه او 2 لا كونترانت الثالثه او 3 avec x1 x2 et e1 e2 e3 toujours positif حيت ما يمكنش دي ريسورس يكونوا اولا دي كونت يكونوا نيجاتيف. دونك هنا لو طابلو ديما لو طابلو حنا عندنا في لا بروميير ايتاب اشنو كنديرو غير لي دوني كنحطوهم عندنا في واحد لو طابلو. لي دوني اللي عندنا كنحطوهم في واحد لو طابلو نيميريك. دونك هنا اشنو كنديرو كنرسمو واحد لو طابلو كنديرو لا كولون ولا سي جي. الكولون تاني كيكونوا فيها لي فالور دو باز ولا لي فاريابل ديكار هما لي فالور دو باز او 1 او 2 او 3. لا كونتيتي كنديرو لي كونتيتي اللي عندنا يعني هما لي ستوك دون ديسبوز لا سوسيتي. عندنا x1 x2 e1 e2 e3 لا فونكسيون الا لاحظتوا هنا راه لا فونكسيون اوبجيكتيف كنحطوها x1 x2 e1 e2 e3. هنا كنحطوها هي 100 x1 plus 200 x2 plus 0 1 plus 0 3 plus 0 2 هي لا فونكسيون اوبجيكتيف كنحطوها لا غير. هنا e1 e2 e3 كذلك بالنسبه لهادو هما المعاملات ديالها لي كويفيسيون. هادو سي جي راه هي كويفيسيون سي لي كويفيسيون ديال لي فاريابل ديكار هما هادو. بالنسبه لهنا لي كونتيتي ديال لي زور دو طرافاي هي 40. بالنسبه ديال دونك هنايا غادي نخدمو كوم سويت غادي نكملو. دونك هنايا باردون ديجا كاينه واحد لي فورت في لي شيفر. هنا بالنسبه لي زور دو طرافاي راه عندنا غير غادي ناخدوها هي لي زور دو طرافاي هي واحد x1 plus 4 plus 4 x2 غادي تكون ايكال 40 plus e3 ايكال 40. بالنسبه لو بوا غادي تكون هي واحد x1 غير هنا كاينين دي فورت دو شيفر دو طاب. بالنسبه نكملو لو طابلو ديالنا اشنو كنديرو راه كنحطو لي شيفر ديال اللي عندنا ديال لو بروغرام كنحطوهم في لو طابلو ديالنا. او 1 بيان سور هو واحد علاش حيتاش في الكونترانت الاولانيه كتكون عندنا غير او 1 ليكواسيون الكوفيسيون ديالها هي 1 0 0. كذلك ابري كنديرو زد جي كيفاش كنحسبوا هاد زد جي كنديرو باغ اكزومبل زد جي ديال هاد لا كولون الاولانيه كنديرو 1 فوا 0 بلس 1 فوا 0 بلس 1 فوا 0 غتعطينا 0. كذلك لا كولون الثانيه 4 فوا 0 بلس 1 فوا 0 بلس 0 فوا 0 عطاتنا 0. لا ميم ايتاب كنديروها في لي 3 بروشين كولون باش كنلقاو الشيفر كاع لي شيفر. ابري كنديرو هنا في لا ديرنيير كولون لي كويفيسيون موان زد لي كويفيسيون يعني سي جي موان زد جي. سي جي هي لا بروميير لين هادي
دونك كنديروها كنقصو 100 موان 0 غتعطينا 100 200 موان 0 هي 200 0 موان 0 0 0 موان 0 0 0 موان 0 هي 0 دونك كنلقاو لا ديرنيير لين حنا فاش لقينا هاد لا لين الاخرانيه ما غاديش نحبسو علاش امتى كنحبسو في هاد لا ميثود هادي فاش كنلقاو كاع لي سوليوشن كاع لي سوليوشن اللي كاينين هنايا كيكونوا انفيريور او ايكال زيرو يعني من زيرو لتحت يا اما يلقاو خصنا نلقاو زيرو يلقاو لي شيف اخرين نيجاتيف اشنو كتعني على انه يعني كونسومينا داكشي اللي عندنا